guys، ان شاء الله تكونوا بخير. رجعتكم تحدي جديد، تحدي اليوم تحدي الاكل، بخلص دجاجته هو اول وحيعاقب الثانيين. طبعا guys، من شروط التحدي انه لازم تخلص طبقه، واذا فيك تنسحب اذا ما خلصته. جاهزين شباب؟ ما بصير ما بصير مع بعض. واحد، اثنين، ثلاثة. بسم الله ما شاء الله. مين دي خلصة؟ هات الصحن يا عمي. بسم الله. لازم ونسينا لكم الخسران له عقوبة. اثنيناتكم ها؟ امسك هيك، تعمل لها طلع صحن. خلصها. ارحم حالك اخوي. قصيت. في عندك احتياط. لا تقرب. الله. شوف افخاذ الدجاجة معطينا، تعمل لها هيك، تمام تمام، تعمل لها هيك. انا قاعد مع الحوش، ماني قاعد مع بني ادمين. ليش كده انت كلام ما فيك خوف الله؟ اخ. بصير استخدم خبز؟ ما بصير؟ ايه من ضمن الطبق. انا ما بحسن اكل بلا خبز. نعم، روح للصدر للدجاجة. انا ماني قاعد مع بني ادمين، اقسم بعد بالله. خيالي ابطال. طلع تعمل لها هيك مشايخ طلع. إنه ليس تمساحا عاديا. ايش عم يصير؟ انا عم باكل بطاطا لسه. وجودي بهذا التحدي كله غلط غلط. بعد هيك شوي هلا بتشوفوا. افرجيكم انا الحقيقي بعمل هيك وحوش. خسر فروجتي انا تبعيتي يا غشاش. ما عم بنكسرها. الله. هاي الرقبة. شفت له عمود الفقري يا شباب، عمود الفقري. في عقاب ها؟ هو هيك عم باكل. هاي بحبها انا. يا سلام. الحمد لله. لا من صعبة يا شباب، والله ما حدا بيقدر لي. بس خليني اشرب كاس. لكن بعد يا ما تنسحبوا. الله بنشوف. ها بتعرف شو عملت الحركة؟ يعني رخيت بطني عشان ينزل الاكل لتحت. ما تنسحب ما؟ ما تنسحب؟ ما تنسحب؟ معه معه. ما تنسحب؟ ها؟ طلع؟ لا ما تنسحب. لا نعرشة. لك في عندكم؟ هات هات هاي هات هاي لك هاي لك هاي. وحش انا ديناصور خوي. ما عم تقدر تاكل، بدك تنسحب انسحب، تحدي بيني وبين اسحاق. انسحب باب. انا منسحب، مستعد للعقوبة، الله لا يوفق. انا التحدي هذا كله غلط غلط، ايوه تواجدت فيه. لا. هذا خصره 45 سم، جايبين له فروجه كاملة. ايه ما بصير، خدها بيدك. ايش عم تعمل؟ لا، خدها بيدك ورمنون. هالبتنور. تعالي تعالي تعالي. ما تنسحب؟ ماشي. يا شباب، اسحاق خسره، اسحاق خسره، اسحاق خسره. بسرعة. يلا بسرعة يا زلمة، ما ضل محل. بسرعة. افتح. تفضل معلم. لأول مرة بحياتي باكلها كمية. كل كل بسرعة بسرعة. يلا واثق فيك اخوي الصغير، خسره للكبير. هاي ما بتتاكل بالايد. ما في معنا. كل كل. شد شد خسره، شد شد. لك يلا خسره عشان ما تعاقب، يتعاقبوا هدول بس. قلتوا اثنين. صار ما ايش حصل معك اخوي؟ ها؟ الو، انسحب خلص. شبي شبي. بنصحك تنسحب. شبي. فجأة الله لا يوفقك يا اسحاق. ما تم لحم. ديناصور ما ضل لحم، كل عظام معه. خذ هاي لحم، خذ. زياد. انسحب. انسحب انسحب، لك انسحب انسحب. A few moments later. فزت يا شباب، فزت، بس خلونا نكمل. والله ما دار ارحمكم العقوبة. غسل ايدينا معنا المناظر، نرجع لكم العقوبة. بوس اخوي. شو بوس؟ ايش نزل؟ ما بصير، بوس ايد اخوك الصغير. خليها كريم معك. باي اثنين. يلا ليه؟ الله يرضى عليك. بوس على السوا، على السوا، طلع بدايك حنية. يا ويلي. اللي بعده. خلص العقاب؟ لسه اللي ما خلص بعده. الفيديو؟ اللي بعده. طلع ولاك، طلع ولاك، بتعرف؟ يلا. هاي راح واحد، ما بعمل. أنا بوس فجي أخوك. دمهم كله صفر من فروجة. بسرعة ده. الله يرضى عليك. اثنين. لا لا، عم تمسح مقطع اخوي. صار اثنين، ما بعمل. بوس بوس لا بوس، صار بوس. ايش جاي؟ يلا قد ايه؟ رح يبوس بقى. خالصين هيك كنا خلصنا. لا ما وافق، ما وافق. رقبتي. راح كف منك. يلا صار كفين بقى. بوس. يلا ولا باي واحد. ابو انت قده؟ يا بوس. الله يرضى عليك. خلصت؟ خلص خلص؟ الفيديو؟ انا ايش دخلني؟ guys لا اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا like واشتراك. طلع الدجاج من انفي. استنونا بفيديو جاي.